زلت الاوان وقيد عتب القسم وقيد ممبر لا سيل كريز لا كوميسيون فيجيلونس سي لا دوزيام بارتي رانا خدامين لا كوميسيون فيجيلونس بارين الكونفينمون يتفكر لا سيل كريز ابارتير لو 2 الوساقينا باش رديني شيخ في القسم دو مانيير جينيرال تي ريزومي زول فلاك جمال اخويا زول فلاونا خويا تمورت كوني صافي سيقا قلع 11 يوم كينا نكون ماشي قديم on installe chaque jour quotidiennement chaque صباح vers 8h entre 8h et 9h نستالي 3 بيك au niveau les entrées تدرت الحمد لله لاني جون سي دي بينيفول تيرينو à la disposition au niveau du piquet من بعد عليا دون ايدي d'installer un autre pic qui serait à l'entrée de Chériven. Dommage, ça n'a pas marché pour des raisons parce que Marathar Radioun, ونموكتي لكن حاجه نغنى نشوف تحفل لنا جعل الزكارين نخدم نكون نخضع زكارة جو لونس ان ابل داروني بينيفول دافونتاج il faut rejoindre la cellule اي غير باسكو شد لي جون كاين ساعه كيكون ماشي نعقول مساكن والطاعون يشعل الوقت نزري ولا ما يضول الحاجه يضول ونزري ولا الوقت ينس ديجا لو كونفينمون يدخل من الدوله de 15h jusqu'à 7h, je le trouve, c'est une décision illogique, parce que le virus n'a pas d'horaire. Donc le confinement il est illogique. ودرنا ايوه تمثالت من بعد سنيك سوا الباريل دو بترول $140 ودمو قلنا راه غورنا عاد ثين كوساكي الطاعون سي اون ناريف با سوتو اورغانيزي قاعدين منا سي منا تسيدين كوساكي ندني الحمد لله وديك الشيء مرة طاعونا قالت الحمد لله مي ذا شنو نوكاد ما يشمد لي مويا ولاش مقاريه ونحارب ثلاثة درتا كي نقول هذيك الشيء طاعونا كي وثلمة تاع تكسا. Donc je ne sais pas est-ce qu'il y a à partir d'Ivan كان تكسايدن جديد officiel est-ce que pensez d'autres directives لا مانيير مكان كونفيني تقدر تقربوش صافي واحد دو زور كاع دور لانفورماسيون كاينه الجيران كاينين ناس ندفكر بشفاء يعني ان شاء الله اثني بعد ربي المصايف ولا سنه من جيراننا صافي دو زور كاع دور لانفورماسيون نسفهم ثم كاينه اون فا ابلي تو لي بريزيدون دي كوميسيون نخدموا ريونيون انزر ما الا ندم دوطر ديسيزيون سيل فو نفير مافريل سيل فو انزر ذا شي كلاقن بور لانستون جو بو با افونسي وحدي جي با الدروا نجمعوا كل سيلول اون فا بروند دي ديسيزيون نيسيسير اونفير شو على كي لنا ميرسي القسم دوك زمراره زعما كان نوغال يطلق كيسيو تقديم ليفالياسيون لي زاسوسياسيون اسكو رجوانت داك الموفمون لا سيلول كريز اسكو شاف كان دافوس المعاونه اسكو لا سوسيتي سيفيل ريالمون كتغري لا سيلول كريز ثم الصح باللي الطاعونه كينا الا قلعيب هذا موبيليزين فوس على فوس باش هاد الناس كاينين شكرا كل لي زاسوسياسيون باسكو كلي نتوالا كشمت دوك لا سيلول مي لو بروبليم كي سبوز لي زاديرون دي زاسوسياسيون ني سون با اديرين غير شو ولاكي اطر ما ديرين اون اسوسياسيون Ça veut pas dire le président national, le comité gérer l'association. Il faut qu'il participe à ce le mouvement associatif بعد après يشارك كلمه les associations ce n'est pas que شربيكش من تداو c'est les présidents c'est les dirigeants les associations mais les militants les adhérents des associations donc chaque association doit faire appel aux adhérents aux adhérents de l'association elle-même هما اللي سامباتيزون على لي سامباتيزون على لي اديرونس باش تشمل باش كنا يوغال تشوغال تسلق دي شي باسكو داير يقرشن باسكو جيرو ماركيتورا au niveau du Picagina c'est presque les mêmes personnes c'est presque les mêmes الناس اللي بارك ربي chaque matin je trouve ils sont pareils وجدن مستالفين مي دروسيسن قدر نويا تقربنا لا سيلين ان شاء الله
Ma question, c'est-à-dire la manière de désinfecter, est-ce que vous pensez maintenant, c'est la commission de la vigilance, خاطر ثورة ما يديكش مفراني désinfecter les véhicules. Est-ce qu'on pense à la commission de la vigilance, est-ce que vous pensez à il a désinfecter les personnes, voilà les détecteurs électroniques, la fièvre, je ne sais pas. Ce qui concerne le produit Aguina, on n'a pas assez de produits parce que il y a une camion, il y a une usine au niveau de là où il y a le Berdi. البلد يتساوي يوث لا سيتير نكوي فالو شاك جور دونك تكنا لحقنا قال ثوذرين ولا تثوذرين هذا وين تلحق نسنت دونك اون بو با ديزانفيكتي اكل فيكول اكل ميلا دونك ذاش ديزانفيكتي لي رواضي لي بوانيي اي غار الفيروس نيون كاين لا يلحق يرسد القاعه او موا se déplacer ورا الفيروس باسكو دابري تقارني موسناون الطباء لانك سي ان غاز يترسد من القاعه دونك لو كان وها ربي نسيا طاش لو برودوي وها ربي ديزانفيكتي الفيكول كومبلي ريفنو لي تيستور كيدنا ذاك كينا وكي شغلي موسناون كوني وني با دي ميدسان وكي شغلي موسناون وكينا نسعى كوميسيون دو ميديكال الشغل نزنواكي نكوني ماشي لي ميدسان جماعه تهضر على الحاجه دافونسي على الحاجه وساعه دي كونيسونس في الناس جمالها وزهر يحسب ربي دونك لا كوميسيون دانفورماسيون قلا بريسك شاك جور نخدم داكين ديال لايف يحسب ربي تخص شويه لي ستوديون ils ont pas rejoindre le mouvement اش هادي في تقسيط كاين بيان سور داش دنا دي لاقي موسناونه دكرن لاقي موسناونه دكرن يلاق باسكو peut-être تيغري à partir de live هكا جونون سي نابيل ذكرنا كل جون ما يغرا سورتو قال يغرا دي موسناون باسكو سا عندي كونيسونس سورتو قال يغرا لا ميديسين وقال يغرا سنن سا عندي كونيسونس كارنا نكوني وهربي انت لا دافع ذاك يوم موا شاك بيك هذه اليوم موا يونو موسناو بور سونسيبيليزي لاشي باسكو مرات يهضر الميدسان يسعى لو ستاتيونيس دو ميدسان c'est-à-dire le message il passe en plus يسعى sa crédibilité de médecin زمرا كتفك دي زانفورماسيون مي الميدسان دير دي زانفورماسيون خير وين كاين باسكو انت موسناو في اللين كايني دونك جو لونس ان ابل aux universitaires يقرا لا ميديسين وهربي شاك بيكاكي هذه اليوم موا غاش يفوك راه القراينس مازالو ديفيرانس ديبلوميس مي معليش هذه اللي ذاكينا هذه تاك دي زانفورماسيون بور سونسيبيليزي لي جون زرنا كي راه خدمنا Ma dernière question, est-ce qu'on peut arriver à sensibiliser la femme au foyer alors que je ne sais pas, est-ce qu'il y a la manière, est-ce que tu penses la commission de la vigilance à les foyers pour sensibiliser la femme au foyer, peut-être il y a une création d'une vigilance féminine, je ne sais pas, est-ce que dommage on sait ولا une association féminine باش تزيد نقرا داخل لا سيلول سنيغار غير الشم باسكو اون فام لوفر الدروا لوفر ساعه لاكسيام كيتكشم لي فوايي دوماج ونسعى اون اسوسياسيون فيمينين شوالاكي مي الا نتموسناوين يكزمرنا تفكنت المعاونه ماذا بينا تشمنت لا سيلول مرحبا تشمنت تفكنت الرينج ولا نوتي ما لازم تشمنت لي فوايي سونسيبيليزين لي فام سونسيبيليزين تيقاديلان داخل الخامن الحاجه العاليه وهربي ونوفي ولا نكوني عسلامه شوين راه يخدمن نكوني ثورا سي با المومون لهضور ثورا سي المومون الخدمه نكوني نقار تيغري وقادي وحنا نخدمن وماشي وقادي راه يهضر من حوايج راه وراه يهضر كاين حوايج وراه يخدم وين يكزمرنا ديفك اي حاجه اخي ولا ضراي مرحبا يس لي بورت سون اوفيرت لي بورت سون اوفيرت داخل لا سيلول مرحبا شوين يكزمر ديف كان بلوس مرحبا يس صحيح دونك ولت كراكم تيغري دو مانيير جينيرال اول تاكرا نكادينير ونتكالا يراك انتكل كان في منا ونتكالا يرا في الدوله باسكو الدوله الامكانيات نسمع بدي ناس سكلينا زوره المسلاك من بعد سنيك سوا الباريل دو بترول 140 دولار ونشفيدي ورا 33 تمشات يقطعون نكاد فكر انا بالين وين قالوا يوراو تدار دو سوتو اورغانيزي بار كارتي بار اسوسياسيون لو مومون اسوسياتيف يسعى جاليس موري ربح il y a que le mouvement associatif qui peut sensibiliser وان شاء الله هذه بعد ربي فلان عطاونا بيدي شمال صحيح قسم تلميرتان قران بور نوتر بروشين لايف صحيح تلميرتان قران ان شاء الله كيف بالك